بعد دجاج نرجع عليه كله ذايب. هاي الدجاج كله ذايب. اهم شي هاي الخبزة من هنا شوفوها، هاي المونة كلها بيها مدخنة تدخن. خلنا ناخذ شوية من عدها، ما دا اقدر الزمه. هي الله الله. طبعا اللحم مو ضفت شي. يابا اول شي نحتاج تقريبا 700 غرام من البصل الاحمر، اهم شي يكون احمر. ونسوي بهذا الشكل، شوية خط خفيف ونبدي نقشره. شوفوا نجي بهذا الشكل. هسه نجيب صدر دجاج تقريبا ب 250 غرام ونقطعه مربعات او اي قطع يعني كيفكم. هسه نخلي قطعة دجاج فوق البصل بهذا الشكل. هسه ندير سماق، بعدها رشة مال كمون، رشة مال ملح، فلفل اسود. هسه نبدي نجانس المكونات بايدنا. هسه اخر شي رشة مال دبس الرمان بهذا الشكل، وشوية رشة مال حامض. هسه بعد ما جهز عندنا بهذا الشكل نشعل الفرن وبس من جوا على درجة حرارة 200 نخليه 45 دقيقة ونرجع لكم. بعد 25 دقيقة طلعناه من الفرن، شوفوا شلون المي البصل نزل. هسه بهذا الشكل نسوي بعد كمية المي طلعت من البصل. هسه نجيب خبز عراقي، هسه نجيب قرصة ثانية بنفس الطريقة. شوفوا شلون صار عندنا. هسه نرجعه للفرن يابا، وهذا شكله النهائي. شوفوا شلون صار. طبعا هو حار بس راح اجازف على مودكم. بس شوفوا لي الدجاج، شوفوا شلون ذايب. شوف باع الخبز اوف كلش حار. باع الخبز باع. شوف طبعا اطيب شي بالمسخن بالنسبه لي هو الخبز، خاصه هاي المنال بالزاويه شوفوها تصير لاجعه. طبعا حار اوف بعد دخان. خلي اجربه وياكم. بسم الله. باع البصل مكرمل. شوفوا شلون. شوفوا اهم شي هاي الخبزه من هنا شوفوها، هاي المونة كلها بيها مدخنة تدخن. خلنا ناخذ شوية من عدها، ما دا اقدر الزمه. هي الله الله. طبعا اللحم مو ضفت شي. شبعانة بالسماق. بعد دجاج نرجع عليه كله ذايب. هاي الدجاج كله ذايب يابا. ولهنا ينتهي الفيديو مالتنا. اذا عجبكم الفيديو تنسون تحطون لايك، تعليق، اشتراك، ومع السلامة.